لعبة طفلك المفضلة قد تكون السبب الخفي وراء كثير من المشاكل التنفسية المزمنة. سيلان الأنف المزمن والسعال المزمن خاصة أثناء الليل، بالإضافة للتنفس الفموي وأحيانا الشخير، هي من الأعراض نتيجة الحساسية وزيادة المفرزات بالأنف اللي ممكن بتكون بسبب الألعاب ذات الفرو اللي بتحتوي على الكثير من الغبار والعت المنزلي. مفتاح العلاج تخلص فورا من هذه الألعاب، بالإضافة لاستشارة الطبيب لأخذ العلاج المناسب، ودمتم بصحة وسلامة.